السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت قبل كده نزلت فيديو عن وصفة العسل والبصل للكحة، وكنت قلت كلام نظري، ودلوقتي ان شاء الله انا بعملها عملي، لان انا دلوقتي واخد دور برد وبكح شوية، فان شاء الله هعملها واخد منها ان شاء الله تعالى، وربنا يجعل فيها الشفاء باذن الله تعالى. هنمشي مع بعض، هنخلط البصلة بعد كده نحط عليها العسل ونقلب ونشوف. ادينا قطعنا البصل يا جماعه كده اهوت، وان شاء الله دلوقتي نحط العسل. هنحط معلقتين عسل، ده عسل عام مجمد من الشتاء، تقل كتيره دي. نحط واحده تاني صغيره بس شويه صغيره. تمام. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنقلب قد ايه؟ هنفضل نقلب كل 10 دقايق مثلا كده، نقلب شويه. البصل هيطلع الميه اللي جواه ويمتزج مع العسل لمده مثلا 3 4 ساعات. يعني احنا دلوقتي مثلا بعد الفطور، ممكن ان شاء الله على قبل السحور كده تكون الامور استوت تمام، وابتدي اخد منها ان شاء الله. طبعا هاخد منها شويه النهارده قبل السحور، بعد كده ان شاء الله ربنا يحيينا ويحييكم بكره بعد الفطور ان شاء الله. بس طبعا هعمل ايه بعد ما العسل يمتزج مع البصل؟ بعد 3 4 ساعات بصفي وهطلع البصل اللي دبلت وخلاص وارميها مش عايزها. بيتبقى عندي الخليط العسل مع ميه البصل، وان شاء الله اتناول منها، وباذن الله بالشفاء للجميع، وان شاء الله اتمنى انها تنفعكم باذن الله. يلا السلام عليكم.